قضيتي. كبسولة كبسولة كنت نعرفه من قبل، نتلاقاو ساعات parce que ما تكونش بعيدة عليا في بوزريعة، mais on a vécu واحد شهر و3 ايام ولا شهر ويومين في الحبس كيف كيف. كان كي يرقد ندير له البلغه تاعو فوق بلغه فوق بلغه، وكان الصباح يفرح يقول لي رانا خارجين، نطلع له ال moral parce que هذا يطلع moral هذا. كان معاك في بلاصة واحدة؟ كنا في صاله واحدة 3 bis A، اللي نسلم عليها كاع اللي راهم في 3 bis A، ان شاء الله ربي يطلق سلاحهم ان شاء الله.